بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الفليكس جرو. معنى كلمة جرو هو النمو. فكرتها جدا بسيطة ومفيدة كثير. تعال نتعرف عليها. في البداية أنا في عندي 3 صناديق، 1 2 3. هدول الصناديق الديفولت إلهم فليكس جرو 0، يعني نفس فكرة الأوردر. الديفولت فاليو إلهم 0. إذا مش حاضر درس الأوردر، هو كان الدرس السابق، لازم تحضره بعدين تحضر معي الفليكس جرو. إذا إجيت أنا حكيت لك إنه الفليكس جرو لل3 وال2 وال1 هو عبارة عن 1، شو راح يصير؟ عشان أبسط لك الفكرة، أنت في عندك الرو العرض 600 بكسل. الفليكس جرو حتقول لك أنا راح أوزع لك هدول ال3 بالتساوي. ليه بالتساوي؟ عشان كل واحد فيهم أخذ القيمة 1. فالأول والثاني والثالث راح يتم توزيعهم بالتساوي على عرض الرو. طيب قديش عرض الرو هو أصلا؟ 600. 600 قسمها على 3، وكل واحد راح يأخذ 200 بكسل. فممكن نحكي في البداية إنه الفليكس جرو بيقسم الأطفال بالتساوي. خليني أعطيك كمان مثال عشان الفكرة توضح أكثر وأكثر. هون بحكي لك إنه كلهم أخذوا 200 بكسل. المثال الثاني بيحكي لك الصندوق الثاني والصندوق الثالث أخذوا فليكس جرو 1، أما الصندوق الأول هو أخذ فليكس جرو 2. عندك نفس الرو والعرض 600، شو راح يصير؟ بيحكي لك الصندوق الأول راح يأخذ ضعفين الصندوق الثاني والثالث. ليه؟ لأنه الثاني والثالث أنت معطيهم 1، أما الصندوق الأول أنت معطيه 2. وهنا شو بتسوي؟ 600 اقسمها على 2، قديش بيطلع معك؟ 300. فالصندوق الأول راح يكون عرضه 300. 300 نقصها من 600 بيظل عندك 300، لازم يتوزعوا على الثاني والثالث. هسا الثاني والثالث كل واحد فيهم هياخذ 1 1. شو اتفقنا؟ فليكس جرو 1 1. 300 قسمها على 2. ليش قسمناها على 2؟ إنه هاي 1 وهاي 1، اجمعهم بيطلعوا 2. 300 قسمها على 2 بيطلع لكل صندوق 150 150. نعطي كمان مثال. حكيت لك هون إنه الصندوق الثاني والصندوق الثالث أخذوا العرض 200 بكسل، يعني هذا عرضه 200 بكسل وهذا عرضه 200 بكسل. أما الصندوق الأول فأعطيته فليكس جرو 1. طيب جميل، شو راح يصير في هالنقطة؟ بيحكي لك أول إشي ما راح يبني ريفلكس جرو. طيب شو راح يبني؟ راح يبني الأشياء الثابتة اللي هي 200 بكسل. فراح يجي عندك صندوق 3 هون والصندوق 2، هاي 200 وهاي 200 بيطلعوا 400 بكسل. نقصهم من ال 800 بيضل عندك 400 بكسل. ممتاز. ال 400 بكسل الضايلات هي حجم ريفلكس جرو 1. يعني لما تحط أطفال ثابتين هم راح ينبنوا في البداية، وباقي المساحة تنعطى للفليكس جرو. أتمنى تكون الفكرة وضحت وكانت بسيطة. اكتب لي في التعليقات إذا كانت الفكرة لحد اللحظة هاي كانت واضحة، بس عشان أعرف أسلوب الشرح واضح أو لا. عشان أكد الأفكار وأتأكد إنك فاهم، تعال نطبقها في الكود. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. في البداية أنشأت لك فولدر جديد 60 جرو، وعندك هنا إندكس. نفس المثال ناخذه دائما بداية الفليكس، نفس المثال. طيب إذا بتحضرنا أول مرة، فإحنا هي بلشنا من المحاضرة 52 وهي وصلنا 6، ولسه في كمان محاضرات في الفليكس. تقريبا إن شاء الله راح نخلص محاضرات الفليكس عند محاضرة رقم 66 بإذن الله. أول إشي راح نيجي على الأطفال child 1 child 2 child 3. حتلاقيهم هيهم في السكشن. عندك parent وعندك هنا child 1 child 2 child 3. راح أجي على child 1. حكينا
إنه أصلا الفليكس جرو إلهم كلهم زيرو، بس تعطيهم أنا هسا واحد. راح أعمل كوبي زي هيك، ويا ريت تنتبه كيف هسا عرض كل صندوق. لما أعمل كنترول اس سيف، انتبهت شو اللي صار؟ وزعوا بالتساوي. طب لو كبرت البراوزر حيزيد حجمهم، لكن راح يظلوا ماخذين العرض كامل. طيب لو حكينا مثلا إنه الطفل الثاني راح ياخذ ضعفين الطفل الأول والثالث، فأكيد انتبهت إنه الطفل الثاني صار أكبر من الطفل الأول والطفل الثالث. حتقول مش كتير واضح، تعال نكبرها. أتوقع هسه الفكرة صارت واضحة 100%. طيب لو حكيت مثلا إنه الطفل الثاني ما في له فليكس جرو والطفل الثالث برضه زيرو، شو راح يصير؟ قال لك بسيطة، انت في عندك كلاس اسمه تشايلد، ماشي، كلاس تشايلد انت حاكي الويدث 200، ممتاز، هاي 200 بكسل، هاي 200 بكسل، وباقي المساحة راحت لمين؟ للفليكس جرو 1. فأتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. أتوقع أعطيتك كل الإكزامبل، طبقنا كلهم واحد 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 وأعطينا الضعفين، فأتوقع الفكرة صارت واضحة. وكمان أعطينا لما نعطي قيم ثابتة شو بصير. طب مثلا قلت له هون 2، شو راح يصير؟ بيقول لك أول إشي راح ركز معاي، أول إشي راح يبني 200 بكسل، بعدين باقي المساحة راح تأخذ تشايلد 3 ضعفين تشايلد 1، إنه فليكس جرو 2 وعندك فليكس جرو 1، فالتشايلد 3 راح يأخذ ضعفين تشايلد 1. وهيك بكون خلصنا الفليكس جرو. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.